ومنبه عليكي ما تصلحيهم. والله لشرشحوا بالبناية. في وحدة بتهدي زوجها هيك من دون مناسبة؟ كل يومين على الثالث بيهديني هدية، وأكثر شيء بيجيب لي الخلخال. يا مرحبا يا مرحبا، حنان بديارنا، يا أهلا وسهلا. يا عمري اللي بيسمعك بيقول أنا إنه كل شهر بزورك مرة، كل يومين على الثالث بكون عندك. ايه بس هالمرة شو ذكرك فينا؟ كنت مرقة بالسوق بجيب هدية لزوجي، تذكرتك قلت بمر لعندك، اشتقت لك كثير. عيد زواجكم يعني؟ لا، عيد زواجنا مر الشهر الماضي. طيب عيد ميلاده؟ عيد ميلاده لسه مطول كثير يقبر قلبي. حاجة بقى معناها مترفع بوظيفته. لا وظيفة شو؟ هيك بلا مناسبة، أنا بحب أهدي زوجي. يبعت لك الهنا يا حنان، في وحدة بتهدي زوجها هيك من دون مناسبة؟ ايه أنا وياه هيك يقبر قلبي، كل يومين ثلاثة بنهدي بعض. ليش انتي زوجك ما بيهديكي؟ انه أكيد بيهديني أكياس الخضرة مشان نطبخ له. وبالمناسبات؟ انه اكيد كمان بيهديني بالمناسبات، ما بيقدر يطنش، بذكره فيها قبل باسبوع. منيح، هاي كمان ما بيطنشها. انت زوجك كيف؟ يقبر قلبي، كل يومين على الثالث بيهديني هدية، وأكثر شيء بيجيب لي الخلخال. شوفي شوفي، كل يومين ثلاثة بيجيب لي خلخال ذهب، شوفي شو حلو. لك حنان ليكون جوزك عم يخبص شي خبصة؟ لا لا أبدا يقبر قلبي. هلا أنا مرة لقطة عم يبعت فويسات على الواتساب، بس قال لي نزوة وخلص، يعني ما عم يحكي مع حدا. يعني هو ما بيجيب لك إلا خلاخل؟ بس خلخال، مرة خلخال ذهب، مرة ألماس. لو بتشوفي الصندوق اللي عندي بجننوا بجننوا عد مو حلوين. ومنبه عليكي ما تصلحيهم أبدا، وكل خلخال له رنة وصوت. ومن بعدها ما بقى لقطتي أبدا عم بخونك نهائيا يقبر قلبي. يا على عيونك، كيف بدك تلقطي؟ كيف بدي القطه يعني؟ ما عم بفهم عليكي. ما هو عم بيجيب لك الخلاخل. ايه؟ كرمال وانتي جاي اسمع رنة الخلخال، إذا عم بيسجل voice يلغي، إذا عم يحكي يسكر. عن جد؟ يعني أنا طول الوقت وقت إنه يجي لعنده يطلع صوت الخلخال وبسكر الواتس؟ العمى إذا صحي. لك يا عمري، لكن في مرة سمعتي إنه حدا بيهدي مرته هدية هيك بلا مناسبة وبلا ما يعمل شيء وحصرا خلخال؟ والله لشرشحه، هلا بدي اروح لعند أبوه وإخواته، والله لشرشحه بالبناية. بسيطة والله لنزل على النت وعلى الانستغرام وعلى التويتر شامي خوني وشامي ساوي، بس بدي افهم مين معلمه، مين قلي لي مين؟ خرب بيتي الله وكيلك، إله 3 أشهر بيروح وبيجي بيجيب لي بهالخلاخيل، بيروح وبيجي. يا على عيونك يا حنان، ما بتبطليها لهالجدبة من أيام الجامعة وانتي مستمرة.